وقصيدة يعني أتمنى أهديها لكل العراقيين، لكل العرب، لكل الأمة الإسلامية، عن شخص حاولوا الكثيرين أن يشوهون صورته. بس هو كان طيب، هو كان ثوبه مرقع وما ينام الليل حتى يخدم المسكين والفقير. عمر والما يعرفك يحسب حساب، عمر والما يعرفك يحسب حساب، يا لتهابك قبل حتى الشياطين. حكمت الدنيا كلها بقبضة السيف، وحدر نعلك صفة توج السلاطين. عمر شايل قلب ما شايل انسان، قساوة وطيب جامع بين الاثنين. عدلت وامنت بس ما نمت، لا عمر ما ينام خاف يجوع مسكين. تقضي الليل تفتر بين البيوت، خليفة وعلى عمامة تشيل الطحين. تخاف هناك ربك يسأل شلون، عمر عينك غفت ويتام صاحين. عمر حتى بدخولك دين الإسلام قبولك خاص مو مثل المسلمين. محمد نادى ربك قال له مولاي أريد وياي واحد من هالاثنين، وتوقع كتابك سري على الفور وجاك الباب بيتك يركض الدين. محمد ليش رادك؟ شافك انسان صاحب كلمة مو حكاي وجهين، شافك من تدور الدايرة تقوم وقبل ما يحكي كلمة تقول ماشيين. علمت السيوف تهد على الرقاب بحيث العال بيها القصة نصين، وكنت من بيها تحضر يستغيثون، السماء تقوم تمطر روس ويدين. ومن قد ما ثقيل تغوص رجليك دم وقاع صبخه وتنقلب طين. عمر بس يا عمر فاروق الاسلام، وتعصع لغيرك بيدك تلين.